ضيفتنا اللي معانا في الحلقة النهاردة هي ضيفة كانت موجودة على السوشيال ميديا والقنوات المصرية بمناسبة طبعا الأحداث واللي بتمر بيها مش مصر بس، كل دول العالم. عايز حضرتك تقول لنا انت حضرتك في مصر بقالك قد ايه؟ شاهدت الفيديو الخاص لتنمر بالشعب الصيني، فهذا يحزنني جدا. حضرتك تقول لنا في قرارات اتخذت في مجلس الوزراء. ازيكم واهلا وسهلا بيكم وحلقة جديدة من برنامج ظابط ولكن. ضيفتنا اللي معانا في الحلقة النهاردة هي ضيفة كانت موجودة على السوشيال ميديا والقنوات المصرية بمناسبة طبعا الأحداث واللي بتمر بيها مش مصر بس، كل دول العالم. هي ضيفتنا النهاردة الأستاذة فيحاء وانج. نورتينا وأهلا وسهلا بيكي. أهلا وسهلا، مساء الخير. دايما كنت بحس وانا في الخدمة ان في حلقة مفقودة ما بين ضابط الشرطة والمواطن. وفي نفس الوقت في ضغوط ومشاكل في حياة المواطن العادي بتخليه مش قادر يستوعب ولا يصدق ان ضابط الشرطة موجود عشان وهدفه الاول هو حمايته وحماية حياته. في حاجة ناقصة، حاجة لازم تكمل. صحيح البدلة مهمة وشرف، بس احيانا خلعها ومحاولة تقريب الصورة بيكون مهم وشرف برضه. عايز حضرتك بس تعرفي نفسك للجمهور، وعايز برضو تشرحي لهم وجود حضرتك هنا في مصر. يعني ليه؟ هل تبع السفارة؟ هل حضرتك اللي على السوشيال ميديا ده مجهود شخصي من حضرتك؟ يعني اشرحي لهم برضو، هم طبعا يعني وانا من معجبين بحضرتك والأنشطة اللي حضرتك بتقومي بيها في المجتمع المصري برضو، يعني كل ده فهميه للسادة المشاهدين. اتفضل. شكرا. يعني أود أن أحكي لكم قصتي مع الدول العربية. منذ طفولتي عندي حلم بزيارة الدول العربية، لأن قرأت ألف ليلة وليلة، فعندي حلم بزيارة العالم العربي الساحر. لذا اخترت اللغة العربية الفصحى كتخصص في الجامعة. وبعد تخرجي من الجامعة بدأت العمل في إذاعة الصين الدولية. وحاليا أنا أشتغل في القاهرة كمراسلة لمجموعة الصين للإعلام. مصر بالتحديد اللي حضرتك اشتغلتي فيها يعني. مصر أم دنيا، لديها مناظر جميلة للغاية مثل أهرامات ونهر النيل. وأيضا الشعب المصري شعب لطيف أوي، خفيف الدم. ابتدت مع حضرتك ازاي الأنشطة اللي هي على السوشيال ميديا والفيديوهات؟ يعني عايز حضرتك اشرحي الحتة دي من بعد فيروس او انتشار فيروس كورونا، مش في مصر بس، في العالم كله. فيروس كورونا الجديد انتشر بسرعة في أرجاء العالم، فهذا يثير مخاوف من البشرية كلها. هذا شيء طبيعي، ولكن في الحقيقة قد تعرضنا عدة فيروس خطيرة، مثلا فيروس إنفلونزا وإنفلونزا الطيور، وأيضا H1N1، وأيضا هناك أيبولا خطيرة أوي. ولكن كل مرة انتصرنا، فعندي ثقة تامة بتغلب على هذا التحدي الكبير بفضل التضامن والتعاون بين دول العالم. في هكذا. طيب عايز حضرتك تقول لنا انت حضرتك في مصر بقالك قد ايه؟ سنتين تقريبا صح؟ زي ما 3 سنين. 3 سنين. طيب انا عايز حضرتك تقول لنا ايه الانشطه اللي حضرتك بتقومي بيها من بدايه الفيروس؟ يعني حضرتك من بدايه ما سمعنا عن الفيروس في مصر، احكي لنا الموضوع من البدايه خالص.
منذ بداية تفشي الفيروس، يعني أنا أعتقد أن المعرفة الكاملة بهذا الفيروس أهم، يعني مهم جدا للوقاية والسيطرة على انتشاره. كان ليكي دور كبير في مصر وتوعية الناس، وبتوجهي الشباب وبتوجهي، واللي شفناه كمان مع الشاب اللي كان على الدائري، على الطريق الدائري. ممكن حضرتك تشرح لنا يعني احنا شفنا طبعا شباب راحوا له وحضرتك كنت رحتي له برضو، فاشرح لنا يعني احكي لهم اللي حصل معاه، وحضرتك اهو تجربة ونصيحة ليهم يعني عشان ما يتكررش تاني الموضوع ده. يعني من رأيي هناك سببان. الأول، الشاب الصيني هو جديد في مصر، لا يعرف مصر جيدا مثلنا. والثانية، السائق والمصور. طبعا في هذا الوقت نخاف من المرض، هذا شيء عادي. وأعتقد هناك فرق كبير بين الثقافات المختلفة في العالم. مثلا في مصر نعتقد أن ارتداء كمامة يدور على مرض، ولكن في الصين لا، هذا شيء عادي، مثلا لوقاية من تلوث الهواء بس. نعم، هكذا. ولذا فأعتقد أن التعارف بين مختلف الثقافات مهم جدا، نعم، لإزالة سوء الفهم بين الشعوب. فأقوم بتوعية الجماهير على مواقع التواصل الاجتماعي. وأيضا شاهدت الفيديو الخاص لتنمر بالشاب الصيني، فهذا يحزنني جدا في البداية. وبعد ذلك حاولت اتصال مع هذا الشاب، ونحن يعني أصدقاء صينيون والمصريون نشرح له إن هذا سلوك فردي أكيد لا يمثل الشعب المصري كله. إن مصر دولة عظيمة زي الصين، وشعب مصري محترم وكريم ضيافة دائما، هذه الحقيقة. كلنا عارفين طبعا، والشعب المصري عارف ان، او العالم كله بيتكلم ان الفيروس ابتدى من الصين، بدأت من الصين. وفي شائعات، او انت هتقولي لنا بقى هي شائعات او مش شائعات الفيروس بتاع كورونا. هل زي ما احنا بنسمع الاكل اللي هو الخفافيش تقريبا، وان الاكل في الصين بياكلوا اي حاجة وبيشربوا اي حاجة، فالعقيدة اللي عند الشعب المصري هل هي غلط، هل هي شائعات؟ فحضرتك وضحي للناس بس. أيوة، حسب اكتشافات العلماء والخبراء من مختلف دول العالم، فإن مصدر الفيروس غير مؤكد حتى الآن. لأن يعني أضرب مثلا أيبولا يعني هو فيروس منتشر في إفريقيا. يعني لا، حتى الآن لا نعرف لماذا يظهر وإمتى يختفي، كل مرة مفاجأة. هذه الحقيقة للفيروسات. يعني موضوع الخفافيش اللي هي الاكل اللي احنا بنشوفه، هل ده حقيقي فعلا؟ الصين كلها بتاكل اللي هو الخفافيش يعني حضرتك برضو اشرح لنا عشان نعرف يعني هل الصين فعلا كلها هي بتاكل الكلام ده؟ ايوه، هو فيديو الخاص لشوربة الخفافيش تم تصويره في جنوب شرق آسيا، ليس في داخل الصين. وثانيا يعني نتعايش مع الحيوانات كل يوم، لماذا تفشى فيروس في هذا الوقت وفي داخل الصين فقط؟ وطبعا الفيروس ليست له جنسية وحدود جغرافية، صح، انتشر في أرجاء العالم. يعني هو كان موجود في جزء بس من الصين الأكل ده، يعني اللي هو الخفافيش أو الصينيون عاديون زي شعوب العالم أخرى. نعم، لدينا خيارات وافرة للأطعمة، لماذا نأكل الأشياء الغريبة والخطيرة؟ هذا غير عقلانية.
عايزين قولي لنا مينا، احنا شفنا ان الصين هي اول دولة قدرت ان هي تسيطر على الفيروس. في اخر تقرير تقريبا كان 98%. فعايزين حضرتك التجربة الصينية الناجحة عن السيطرة عن فيروس كورونا. أيوة. أولا أوضح أن الوقاية خير من العلاج. فمنذ بداية انتشار الفيروس يعني وعت الحكومة الصينية المركزية والمحلية للجماهير باهتمام بالوقاية. لذا فبقينا في البيوت ويعني نشتغل على الإنترنت. وبفضل تكنولوجيا الإنترنت في الصين يعني متطورة، فهذا شغال. نعم شغال. والشراء أيضا على الإنترنت، وهناك خدمات توصيل. طيب حضرتك تقول لنا في قرارات اتخذت في مجلس الوزراء اللي هو الاربع حد اللي هو يقعدوا الناس في البيت، لان في ناس فعلا حاسه ان القرار ده جاي عليهم، او الحكومه مثلا قايله لهم كده، يعني كانها بتعاقبه، او كانهم طب احنا هنشتغل منين، احنا هنعمل ايه. ففي ناس زعلانه جدا من قرار موضوع ال 14 يوم ده، او ان هم يعرفوا او يحددوا قد ايه المصابين بالفيروس. وصل لهم ليه ال 14 يوم، او عرفيهم ايه هي حضانه المرض. أعتقد أن هذا قرار حكيم، ويعني لازم لحماية الجميع في هذا التوقيت الحرج. نعم. وهذا يمثل مسؤولية الحكومة المصرية تجاه المواطنين المصريين. وأما حول فترة 14 أيام، هذا أعتقد وفقا لفترة الحضانة لفيروس كورونا الجديد، وهذا يعني قرار علمي أيضا. طبعا قابلتي حالات او مثلا شفتي حالات، قولي لهم خطورة الفيروس، لان في ناس لحد دلوقتي على السوشيال ميديا من المصريين بيهرجوا، ويعني لازم الموضوع ياخدوه جد شوية. قولي لهم خطورة الفيروس. أيوة. كما نعرف هناك الوضع في إيطاليا خطير جدا، ما يدل على خطورة الفيروس. وبصراحة حقا بقاء في المنازل سيؤدي إلى خسائر اقتصادية. نعم نفس الشيء في العالم كله. ولكن إذا أصيب معظم الناس بهذا الفيروس حتى ولو أعراض خفيفة، هذا أيضا ستؤدي إلى خسائر اقتصادية. نعم أعتقد أكثر. عايز حضرتك تبيني للناس ازاي يرتدوا الكمامة، ازاي يطهروا ايديهم، ازاي حاجة كده نصيحة لحضرتك للأسرة المصرية ازاي تعقم نفسها. هذا من واجبي. أوكي. سأريكم كيفية الصحيحة لارتداء الكمامة. أولا شوف، للكمامة وجهان، الأزرق والأبيض هكذا. الأبيض في داخل هكذا، الأبيض في داخل الأزرق خارج هكذا. وهناك هنا يعني كيف نرى هذا خط رقيق أبيض وصلب هكذا في الأعلى. تمام. وعند نرتدي نحمل يعني نمسك الخيط فقط، لا نمسح الوجه، يعني ما نجيش بايدينا. أيوة. ناحية الطبقة اللي هنحطها على هكذا ثم الوجه كامل. تمام. الوجه كامل. ثم هكذا نضغط من تدقيق. أيوة. لكي هو واضح يا جماعة الخط الأبيض اللي فوق ده أيوة. بيبقى فيه زي معدن بيتضغط عليه من فوق، فبيثبت الكمامة على المناخير من فوق. هذا يعني حماية كاملة. أيوة. تمام. زائد طبعا التهوية والمطهر. يعني احنا بنشوف ساعات ناس بتستخدم المطهر على الهدوم. هل ده صح ولا غلط، ولا المفروض هو على الجلد بس، او في الكحول على الهدوم؟ يعني هو ممكن يترش ازاي؟ يعني صح. كحول بعد نخلع الملابس يعني نضع على ترابيزة هكذا، نقوم بكحول
سبراي يعني سبراي، هكذا لكن المطهر ده مش على الهدوم، هو الكحول على الهدوم، يعني ده صحيح. طيب بالنسبة للتهوية، هل الشمس مهمة؟ هل نعم الشمس مهمة. يعني عندما ارتفعت درجة الحرارة إلى أكثر من 30 درجة سيكون الفيروس ضعيفا جدا وسيموت، فنتطلع إلى الصيف. يعني طب هو احنا فعلا سمعنا عن موضوع ان الفيروس في درجة حرارة معينة بيضعف او تمام، هل ده صحيح او نعم يعني حسب اكتشافات الحالية هكذا، ولكن نحن مش متأكدة أن الفيروس سيتغير أم لا، يعني فيروس خبيث. طيب في حاجة حضرتك برضو او اي نصيحة حضرتك عايزة تقوليها للناس، للشعب المصري، عشان الفترة اللي جاية نقدر برضو نحتوي الأزمة اللي احنا فيها، حضرتك تديها للسادة المشاهدين والمتابعين طبعا بتوع حضرتك؟ أيوة الفيروس خطيرة فعلا، ولكن الوقاية يعني فعالة أيضا. فإذا اهتممنا بالوقاية لا مشكلة، يعني لا تقلقون بشكل مفرط، لا داعي. الحمد لله لا أعرف أي أحد أصيب بهذا الفيروس في الصين. تمام. من الأصدقاء ومن الأقارب لا أحد. احنا شايفين طبعا في دول العالم في ناس استهترت بالفيروس، زي ايطاليا تقريبا هي اعلى دلوقتي حالات، وايران برضو حضرتك عارفة برضو النسبة في الإجراءات الوقائية اللي بنأكد فيها على المجتمع المصري إن يا جماعة ال 14 يوم دول مش الناس عارف في ظروف بس في ناس استهترت بالموضوع زي إيطاليا وإيران، وشوفي المرحلة طبعا مرحلة سيئة جدا. بس نأكد على المصريين التزام في البيت، عشان يبقى برضو تأكدنا مرة واتنين التزام في البيت. أيوة وهناك نقطة أخرى، يعني لنحافظ على مسافة بين الناس بمتر واحد. مهم يا جماعة، المصريين كلهم المصريين بيحبوا العشرة يعني. أيوة. يعني تحية ممكن هكذا. ممكن يا جماعة نحيي يعني كنا يا ريت نحيي بعض كده، بلاش الأحضان أشكر جميع أصدقائي المصريين، ودلوقتي قد أصبحت شبه مصرية. انت مصرية؟ انت مصرية؟ ده يعني لا باين ان حضرتك مصرية. نحن أصدقاء وقت ضيق وإخوان في الإنسانية في هذا التوقيت الحرج. طيب في الآخر طبعا بشكر حضرتك فايحاء وانغ، شكرا طبعا لفريق الإعداد بتاع البرنامج، نورتينا، ويا رب ما تكونش دي آخر مقابلة ما بيننا ان شاء الله، وتبقى في تاني مقابلات تاني ونتكلم عن ان شاء الله بعد ما نعدي الازمة دي ان شاء الله. يا رب تكون الحلقة عجبتكم، انتظرونا وحلقة جديدة من برنامج ظابط ولكن.